السلام عليكم متابعينا الكرام، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. فيديو اليوم هو عبارة عن اضافة ادوات متنوعة من الهاتش، اللي هو الهاتش اللي احنا نعرفه بعد ما تسوي مربع او دائرة او اي شيء او رسم او طريق الى اخره. من تريد تسوي له هاتش فانت عندك مجموعة من الهاتش المعينة الموجودة عندك هنا. طبعا هنا عندي ممسوح البعض منها، هسه راح نتعلم شلون راح نضيفها. مجموعة من الهاتش اللي موجودة عندك هنا بالاوتوكاد او بالسيفل 3 دي. شلون راح نضيف مجموعة هاتش؟ طبعا اول شغلة تسوون داونلود رابط موجود. بعد ما نحمل الرابط الموجود بالادوات مالته، عبارة عن ملف وينرار اسمه بلس 900 هاتش 4 اوتوكاد. راح ينزل لكم على صيغة وينرار، ناخذ رايت كليك، اكستراكت فايلز، اكستراكت هير. من نزلتوه تاخذوه كوبي، طريقة سهلة وبسيطة وراح تستفادون منها. تروحون على ماي كمبيوتر، على السي موجود مكتوب اوتو ديسك اللي هو الفولدر اللي حاطين بيه الاوتوكاد. رايت كليك بيست، مجرد ما انه انت تنقلها هنا، نسخة منهن تنقلها هنا، او تريد تسوي له موف. نجي على الاوتوكاد مرة ثانية، نفتح الاوتوكاد، تنطي او بي طبعا للاوتوكاد وللسيفل 3 دي. او بي اوبشنز، نطب عليها راح تطلع لنا لائحة الاوبشنز. اول وحده سبورت فايل سيرش باث، ننطي زائد. هنا نسوي له اد. من تسوي له اد راح تطلع لك هاي مباشره تسوي له براوز. تروح على السي، على المكان اللي نقلت به الفولدر مالتك، هذا 900 بلس هاتش كاد، تنطي اوكي. اوكي مره ثانيه. نجي هسه مثلا نرسم مربع نريد نسوي له هاتش. من نطب على الهاتش راح نشوف عدة هاتشات نزلت عندنا، أكثر من 900 هاتش ممكن تستفادون منها. خلنا ناخذ هذا مثلا، هذا عبارة عن حجر قديم أو هيك يعني، مجموعة متنوعة كلش كبيرة تقدرون تستفادون منها مثل ما تلاحظون. إن شاء الله تستفادون من هذا الفيديو. هاي شغلة راح تستفادون منها هواية بعملكم، مثلا تريد ترسم أرضية، جدران إلى آخره، راح تلقى مجموعة من الهاتشات اللي راح تفيدك حتى تكون متميز عن بقية المهندسين باستخدامك لهاي الهاتشات بالرسم اللي تقدمه للمقاول، للشركة، بعملك الخاص. تحياتي لكم، أخوكم المهندس حمزة صيود، في أمان الله.